سارة بدها تضيع فلوسنا على اشياء تافهة. How much? How much? I put the timer, man. Timer, okay. شباب، نحن نعتذر. Bye. Pink وقصص والله مولع. يلا. والله مالعينا نحن والشباب هون. ايوه، ادفع اللي فوق واللي تحتي، والله انا عارف. Hello، ولعاني بلندن. السلام عليكم شباب. ايوه، وسع وسع معلم. ولكن مين اللي جاي؟ السلام عليكم. لا توقف بشرفك، شرفك لا توقف، فضحتنا بشرفك. Okay brother، قلت له بدي اروح Dyson، حيفوتني جوا المحل. ول حكتب لك نسبة بأملاكي معلم. وسع وسع. حلوة. How much؟ 30 يورو؟ الله يفضح عينه. Why 30 يورو؟ Wait, wait, why? You recording? Why? What do you mean? Why 30? It's 30 pounds. No, too much. No, why 30? No. I told you how much, you said no, come, come. 30 pounds, man. No, 30, 30 euro. 30 pounds is simple. Everybody pay 30. No, not me, not me. My friend, 30 pounds. You It's said by not- time. You said by time. It's 30 pounds. You What can do you mean ask, by you can pound? Ask, Pound, pound. ask everybody. تعال عم بيقول لي 30 يورو. 30 pounds. It's 30 pound minimum charge. For what? No, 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 how? Where is the price? You put the price and Where is the price? Not 30, My no. friend, don't record that. I'm recording. I'm recording you as well. Record me. بعدي بعدي صار من هون. عم بيقول لي 30. It's 30 pounds simple. 30 يورو. It's too much. Brother, too much. I'm, hey, wait. I'm asking for 30 pounds. He said it's too much. How much? I said 30 How much? pounds. I said 30 pounds. المهم بعدين عندي تكمله لان حمل الوضع، بس وقف صاحبه مشان يساله شو الموضوع. صاحبه الحمد لله ما كذب، قال هو ما كان عارف شو القصه، بس قال لي الدقيقه ب 3 يورو. قلت له طيب انا ما طلعت الا دقيقتين، قال لي معناته 6 يورو pound اللي هو يورو نفس الشيء. والله؟ Okay، فالمهم المهم بالاخير قلت له طيب احنا طلعنا دقيقتين او ثلاثه maximum. قال لي طيب معناته 6 يورو بتدفع. قلت له طيب الزلمه عم بيطلب 30 يورو. قال لي شو؟ قال لي من وين طلعت؟ قام هذاك شو نط قال له؟ قال له من اول الشارع، قال له من مكان يعني بعيد اذا بالبسكليت ابو ربع ساعه ثلث ساعه هيك شيء، بس لانه معنا فيديو، لانه انا عم صور، okay، بينت الحقيقه، لان اجى security واجى دنيا وابصر شو. بعدين هن حكوا لي روح، حكوا لي روح لان هذا نصاب يعني. حتى ورجينا الفيديو، قال لا انت من وين طالع؟ عم بيقول لنا انك طلعت من اول الشارع. قلنا له لا هاي الفيديو، شوف الوقت، من هون طلعنا، هون نزلنا، الغنية ما خلصت حتى. المهم الزلمة هذاك عصب، قلت له بدفع لك، قلت له بدفع لك حق دقيقتين. قال لي روح ما بدي منك مصاري. المهم قعد يعصب وقعد يسبسب، ما خلى مسبة علي. قلت له طيب okay. انا قلت له okay كانه صرخته كف، انه كيف قلت له okay، انت المفروض تدفع لي. وبلش بده يعني ادفع له 30 يورو وهلكني. انا اقول له ما حادفع لك، وبدك تدفع وما بدك تدفع، وصار شو، شلح الجاكيت وعصب وجن، خلاص تيس مخه، بده ينصب، بده ينصب غصب غصب. المهم حملنا حالنا ورحنا. بعدين بنكتشف انه لحقنا بموتور. فمن هون لاخر الليل اذا ما نزلنا story معناته. المهم ساره والله كانت طول الوقت خايفه، بس يعني شو، ما كان بيدي اعمل شيء. على فكرة كنت كتير خايفة وكتير متماسكة أعصابي. ها؟ كنت كتير خايفة ومتماسكة أعصابي. طب شو نعمل؟ يعني انت حطيت بنفس الموقف، شو تعملي؟ ما بعرف، ما بعمل شيء، بهدله مثل ما بهدلته، بس يعني إنه ما في حل، هذاك كان متيس. هو بس وقت و30 يورو انه ينصب علي والله ما كنت حدفعها، مش عشان مصاري والله، بس لأنه نحن ما بس إنه أغبياء ينتصب مش علينا. ايوه مش غباء يعني تنصب علي، يعني عارفين نحن ال system، يعني سائلين قبل وعارفين الموضوع، فانا توقعت ينصب علي يعني ب 2 يورو زياده، 5 يورو، 10 يورو، مش 30 يورو. الله يفضح عينه. المهم ما بعرف اذا مرقت على خير ولا لا. ما هو لاحقنا شكله تحت الاوتيل. قالوا لي ترك البسكليت وركب موتور. GTA اقسم بالله.